السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في طاق الاستعداد للامتحان الوطني، في هذا الفيديو هذا غنحاول اني ندير معكم مثال لتمرين نموذجي التمرين يعني في القوانين الاحصائيه، لكن في حاله المورثه المميته. فتبعوا معايا مزيان. هذا هو التمرين اللي عندنا. دائما غنحاولوا ان نقراو المعطيات ونفهموا شنو عندنا في المعطيات، وبعد ذلك غادي نحاولوا ماذا اننا نجاوبوا. اذا نقراو معايا: لفهم كيفيه انتقال حليل طافر عند طيور الزرد ديامو ماندارين، أنجز مربي طيور تزاوجين بين أفراد تختلف من صفة لون الوجه. يعني من أجل يعني معرفة انتقال واحد الحليل طافر عند واحد النوع ديال الطيور، حاول المربي أنه يدير تزاوجات بين أفراد اللي كتختلف من ماذا من حيث صفة لون الوجه. يعني الصفة المدروسة هنايا هي صفة لون الوجه. صافي. أفراد بمظهر خارجي متوحش لهم وجه رمادي. اوكي، غون بي او بتيت بي يعني ماذا؟ يعني الا كان الحليل المسؤول عن اللون الرمادي سائد غادي نرمزو ليه بغون بي، الا كان متنحي غادي نرمزو ليه بتيت بي. افراد بمظهر خارجي طافر لهم وجه اسود، يعني هذوك اللي عندهم الوجه الاسود هو اللي عندهم المظهر الطافر. واكيد الا كان هذا الحليل المسؤول عن الوجه الاسود السائد غنرمزو ليه بغون بي، الا كان متنحي غادي نرمزو ليه بتيت بي. تمثل الوثيقة واحد النتائج المحصلة بالنسبة لكل تزاوج. صافي. إذا هذا المربي هذا دار تزاوجين. التزاوج الأول شنو هو؟ بين أنثى يعني طيور، أنثى بوجه أسود وذكر بوجه أسود. صافي. أعطانا واحد الخلف اللي كيتكون من ماذا؟ 1/3 من الأفراد بوجه رمادي، و2/3 من الأفراد بوجه أسود. والتزاوج الثاني ثم بين ماذا وماذا؟ بين أنثى بوجه رمادي وذكر بوجه أسود، وحصلنا على خلف 50% من الأفراد بوجه رمادي و50% من الأفراد بوجه أسود. صافي. الملحوظة اللي تعطات لكم شنو هي؟ ملحوظة يعطي التزاوج العكسي للتزاوج الأول نفس النتائج. يعني التزاوج العكسي ديال هذا التزاوج هذا كيعطي لنا نفس النتائج. شنو هو التزاوج العكسي ديال هذا؟ دونك بما أن لدينا أنثى بوجه أسود وذكر بوجه أسود، يعني شنو غادي نديرو؟ التزاوج العكسي ديال هاد التزاوج هذا فغادي يعطينا نفس النتائج. اذا حنايا دائما راه عاودت شرحت في الفيديوهات السابقه فيما يخص التزاوج العكسي ان الا كان التزاوج العكسي كيعطينا نفس النتائج فهذا كيدل على ان المورثه غير مرتبطه بالجنس. الا عطانا التزاوج العكسي نتائج مغايره فهذا يدل على ان المورثه مرتبطه بالجنس. صافي. بالنسبة للسؤال الأول شنو هو؟ السؤال الأول اعتمادا على السؤال الأول ألف اعتمادا على نتائج التزاوج الأول، يعني هذا التزاوج هذا حدد كيفية انتقال صفة لون الوجه عند هذه الطيور. يعني غنعتمدوا على هذا التزاوج الأول وغادي نحددوا كيفية انتقال صفة لون الوجه. يعني ماذا؟ نعرفوا بدا الهجونة، الحليل السائل، الحليل المتنحي، هل المورثة مرتبطة بالجنس أو غير مرتبطة. هذا هو الكيفية ديال انتقال صفة لون الصفة المدروسة بصفة عامة. بالنسبة للباء استنتج النمط الوراثي الممكن لكل من طيور ذات الوجه الرمادي وكذلك الطيور ذات الوجه الأسود. يعني غنستنتج ماذا انطلاقا من السؤال ألف. السؤال الثاني أنجز تفسيرا صبغيا لكل من التزاوج الأول والتزاوج الثاني. صافي. اذا كيف ما العاده غادي نحاولوا ماذا اننا نجاوبوا على السؤال الاول باعتماد ماذا ان نطلب منا اننا ماذا نعتمدوا على التزاوج الاول. اذا السؤال الف تحديد كيفيه انتقال صفه لون الوجه عند الطيور باعتماد ماذا؟ اكيد باعتماد التزاوج الاول حسب المعطيات اللي عطاو لنا في التمرين. صافي. اذا تبعوا معايا نحاولوا ندرسوا التزاوج الاول. لدينا ماذا؟ عندنا تزاوج انثى بوجه اسود وذكر بوجه اسود وعطانا الخلف. يعني شنو هي الصفه اللي كندرسو؟ هي لون ماذا؟ لون الوجه. صافي. يعني شحال من صفه عندنا هنايا؟ عندنا صفه واحده فقط. اذا ما هي نوع الهجونه؟ اول حاجه اللي تنقول دائما كنحدوا الهجونه، من بعد السياده، من بعد نحدوا النوع ديال الصبغي الحامل المورثه المدروسه، من بعد نشوفوا الا كان عندنا مثلا صفتين، الا كانوا عندنا مثلا مورثتين غنشوفوا واش هجونه احاديه وهجونه ثنائيه والى اخره. اذا في هذه الحاله عندنا فقط هجونه احاديه، اذا ما غادي نشوفوا ما غاديش نطرقوا النقطه ديال الاستقلاليه او ارتباط المورثتين. علاش؟ لان عندنا مورثه واحده فقط. اذا يتعلق الامر بماذا؟ يتعلق الامر بهجونه احاديه، يعني دراسه صفه واحده اللي هي ماذا؟ اللي هي لون الوجه. غننتقلوا للنقطه الثانيه اللي هي شنو هو؟ نشوفوا شنو هو الحليل السائل. الحليل
المتناحي. اكيد غادي نحاولوا ماذا اننا ندرسوا التزاوج. صافي. اذا اشنو كتلاحظوا؟ لدينا التزاوج يعني بين فرضين اعطانا واحد الخلف اللي هو غير متجانس. يعني هنا في هذه الحاله عدم تحقق القانون الاولي الماضي، يعني عندنا هذا الخلف، هذا خلف غير متجانس. اذا شنو غنستنتجوا فيما يخص الاباء؟ يعني ان هاد الاباء هادو او على الاقل احد الابوين ليس من سلاله نقيه. صافي. اشنو كنقصدوا بسلاله نقيه؟ سلاله نقيه اي ان النمط الوراثي ديال الاباء كيكون متشابه الاقتران. في هذه الحاله امتى كيكون؟ فاش كنلقاو بلي ان الخلف متجانس. لكن حنايا لقينا بلي ان هذا الخلف هذا غير متجانس. يعني ماذا؟ يعني على الاقل احد الابوين، يا اما هذه الانثى هذه او هذا الذكر، من سلاله هجينه. اوكي. شنو هي السلاله هجينه؟ يعني سلاله هجينه يعني ليس من سلاله نقيه. اوكي. يعني ممكن تكتب التعبير ان لدينا خلف كيتكون يعني من جيل من افراد يعني غير متجانس، يعني يدل على ان الابوين او احد الابوين ليس من سلاله نقيه. وممكن تقول بلي ان احد الابوين من سلاله هجينه. اوكي. يعني حنايا كنعتمدوا على ماذا؟ كنعتمدوا فقط على دراسه ديال التزاوج. دونك بما ان الخلف غير متجانس فان احد الابوين على الاقل من سلاله هجينه. علاش؟ وذلك حسب القانون الاول لمانديل. يعني ان القانون الاول لمانديل ما تحققش هنايا، وكذلك ماذا؟ يعني اوتوماتيكمون فاش ما كيتحققش القانون الاول للماضي غادي نقول بلي ان احد الابوين على الاقل احد الابوين ممكن يكون من سلاله هجينه، او ممكن بزوج يكونوا من سلاله هجينه. صافي. اشنو غتجي؟ خص تجي المرحله المواليه، هي ماذا؟ خصنا نعرفوا شنو هو الحليل السائد والحليل المتناحي. اذا بما ان مثلا هنايا حنايا قلنا بلي ان على الاقل احد الابوين غيكون من سلاله هجينه، يعني ممكن ان هذه الانثى تكون من سلاله هجينه، او ممكن هذا الذكر يكون من سلاله هجينه، او ممكن بزوج يكونوا من سلاله هجينه. اشنو كنقصدوا بسلاله هجينه؟ يعني ان النمط الوراثي ديالو مختلف الاقتران. صافي. يعني كاين هنايا حليلين. اذا هنايا بما ان هذه الانثى يعني الابوين بزوج عندهم المظهر الاسود، بزوج يعني واحد فيهم ممكن يكون مختلف الاقتران لكن بزوج عندهم المظهر الاسود، اشنو غادي نستنتجوا؟ يعني ماذا؟ حنا كنعرفوا بلي انه يتم تعبير الحليل السائد. يعني ماذا؟ يعني بما ان حنايا قلنا بلي ان احد الابوين ممكن يكون يعني من سلاله هجينه، يعني النمط الوراثي مختلف الاقتران، فالمظهر الخارجي اللي عنده يعبر على ماذا؟ على ان ذاك الحليل السائد هو اللي كيتم التعبير ديالو. اوكي. يعني ماذا؟ بما انهم بزوج عندهم المظهر الاسود يعني ان الحليل المسؤول عن المظهر الاسود او اللون الاسود هو اللي سائد، حيت مادام ان واحد فيهم بزوج ممكن غيكون مختلف الاقتران يعني من سلاله هجينه، وبزوج عندهم المظهر الاسود، اذا فالحليل المسؤول عن المظهر الاسود هو اللي سائد. اوكي. يعني ماذا؟ بما ان الابوين لهم نفس المظهر يعني وجه اسود، فهذا يدل على ان الحليل المسؤول عن المظهر الاسود هو السائد اوتوماتيكمون. حيت علاش؟ لان بان لينا هذا المظهر الاسود. اضافه الى ماذا؟ لدينا ماذا ايضا؟ الا مشينا للخلف غادي نلاحظوا الخلف اكيد عارفين بلي ان الخلف غير متجانس. صافي. كنلاحظوا بلي ان الخلف لدينا 1 على 3 افراد بوجه رمادي و2 على 3 افراد بوجه اسود. يعني اشنو بان لينا في الخلف؟ اكيد لان ابوين عندهم الوجه الاسود فعادي جدا اننا نلقاو ماذا؟ اننا نلقاو وجه اسود في الخلف. لكن لقينا ماذا؟ لقينا بلي ان هناك ظهور لماذا؟ ظهور لمظهر رمادي. اوكي. اللي ما كانش عند الاباء. يعني ماذا؟ بما انه بان لنا هذا المظهر الرمادي هذا المظهر الرمادي في الخلف، يعني ماذا؟ يعني ان هاد الافراد هادو ورثوا الحليل المسؤول عن المظهر الرمادي من الابوين او من احد الابوين. يعني الحليل المسؤول عن اللون الرمادي الوجه الرمادي ورثوا حليل من احد الابوين او ورثوه من الابوين بزوج. اوكي. يعني ماذا؟ اشنو غادي نكتبوا؟ يعني نلاحظ ظهور في الخلف طيور بوجه رمادي، يعني يدل على ماذا؟ انها ورثت الحليل المسؤول عن اللون الرمادي من احد الابوين او كلاهما. اوكي. لان حنا دائما كنعرفوا بلي ماذا؟ ان الخلف يعني كيورثوا حليل من الاب وكذلك حليل من الام. صافي. ودائما كيتم التعبير الحليل اللي هو الحليل السائد. لكن في حاله الحليل المتناحي فكيتم التعبير عنده باش كيكون هناك النمط الوراثي متشابه الاقتران. يعني باش يتم الحصول على المظهر المتناحي خص النمط الوراثي يكون متشابه الاقتران. صافي. اذا هنايا بما اننا لاحظنا المظهر الرمادي فالحليل المسؤول عن المظهر الرمادي تم ان ماذا؟ ان هاد الافراد هادو ورثوا هذا الحليل من الابوين معا او احد الابوين. اذا حنايا ماذا؟
وكنلاحظوا ماذا ان الابوين عندهم المظهر الاسود. صافي، يعني حتى واحد من الابوين ما عندهمش المظهر الرمادي. صافي، يعني ان هاد الابوين هادو عندهم هاد المظهر الاسود. يعني هاد الابوين على الاقل نفترض ان هاد الاب هذا او هاد الاب هذا حامل للحليل، يعني هذا الحليل المسؤول عن اللون الرمادي اللي ممكن ماذا غادي ينتقل الى الخلف، يعني انه ما تمش التعبير على هذا الحليل المسؤول عن اللون الرمادي. يعني قلنا بلي ان الابوين او احد الابوين من سلاله هجينه، يعني غيكون هاز معاه الحليل المسؤول عن اللون الاسود والحليل المسؤول عن اللون الرمادي. لكن كيف ما كتلاحظوا ما عندناش حنايا المظهر الرمادي نهائيا، اي انه لم يتم التعبير الحليل المسؤول عن المظهر الرمادي. اذا شنو غادي نستنتجوا؟ فاش كيكون يعني هاز الحليل المسؤول عن واحد المظهر اخر وحليل المسؤول عن واحد المظهر معين، وكنلاحظوا بلي انه تم الحصول على مظهر واحد فقط، يعني حصلنا غير على اللون الاسود، اي ان الحليل المسؤول عن اللون الاسود سائد، ولكن ما حصلناش على ماذا المظهر الرمادي. اذا ماذا؟ اي ان الحليل المسؤول عن المظهر الرمادي او اللون الرمادي متنحي، لانه لم يتم التعبير على هذا الحليل عند الاباء. اوكي، في حين انه ماذا؟ ان الابناء ورثوا هذا الحليل من احد الابوين على الاقل، ولكن مادام ما تمش التعبير ديالو، يعني ماذا؟ يعني ان هذا الحليل المسؤول عن اللون الرمادي فهو ماذا؟ فهو متنحي. اذا شنو غادي نستنتجوا حنايا؟ في الاول قلنا على الاقل احد الابوين من سلاله هجينه، ولكن بما ان هذا المظهر هذا هو مظهر متنحي، فما يمكنش يتم التعبير على هذا المظهر المتنحي الا كان ماذا؟ الا كانوا حليلين مسؤولين عن المظهر الرمادي. يعني غيجي واحد الحليل من هذا وغادي يجي واحد الحليل من هذا باش يبان لنا هذا المظهر الرمادي، لان هذا الحليل المسؤول عن المظهر الرمادي متنحي. وبالتالي فماشي فقط احد الابوين اللي هما من سلاله هجينه، وانما الابوين بزوج من سلاله هجينه. يعني شنو يعني؟ ان هذا الاب النمط الوراثي ديالو مختلف الاقتران، وهذا الاب النمط الوراثي ديالو مختلف الاقتران. اذا شنو غادي نكتبوا؟ بما ان الابوين بمظهر اسود، فهذا يعني انه لم يتم تعبير الحليل المسؤول عن اللون الرمادي، ومنه فالحليل المسؤول عن اللون الرمادي متنحي، اي ان كلا الابوين من سلاله هجينه. يعني باش يبان لنا حنايا هذا المظهر الرمادي هذا، ضروري ان النمط الوراثي يكون متشابه الاقتران وكذلك متنحي. اذا ماذا؟ فهذا الاب هذا عنده نمط وراثي مختلف الاقتران، وكذلك هذا الاب عنده نمط وراثي مختلف الاقتران. اذا شنو غادي نقولوا بصفه عامه؟ يعني كحصيله، فشنو هو الحليل السائد والحليل المتنحي؟ فاكيد الحليل المسؤول عن اللون الاسود سائد، وغادي نرمزوا ليه بماذا؟ غنرمزوا ليه بغرام بي. والحليل المسؤول عن اللون الرمادي متنحي، وغنرمزوا ليه بماذا؟ ببتيت بي. يعني النوع ديال السياده اللي عندنا هنايا، عندنا سياده تامه. اذا نتحدث عن السياده التامه، وغنحطوا الرموز. الحليل المسؤول عن اللون الاسود سائل ونرمز له بغرام بي، والحليل المسؤول عن اللون الرمادي متنحي، وغادي نرمزوا له بماذا؟ غنرمزوا له ببتيت بي. إضافة إلى ماذا؟ شنو كنلاحظوا حنا دابا؟ لأن الهدف الرئيسي من السؤال هو تحديد كيفية انتقال صفة لون الوجه عند الطيور. يعني خصنا نعرفوا كيفاش كتنتقل هذه الصفة هذه من الآباء إلى الأبناء. دونك إلا مشينا حنايا للأبناء، شنو كتلاحظوا؟ كنلاحظوا بلي ان الخلف كيتكون من 1 على 3 من الافراد بوجه رمادي، و2 على 3 من الافراد بوجه اسود. وحنايا هضرنا على السياده التامه. اذا اوتوماتيكمون هاد النسب هادو خصكم تكونوا عارفينهم. مادام بما ان حنايا لقينا ان الخلف فيه 2 على 3 من الافراد بوجه اسود، يعني 2 على 3 المظهر السائد و1 على 3 المظهر المتنحي، فالامر يتعلق بماذا؟ الامر يتعلق بمورثه مميته. اوكي، اوتوماتيكمون فاش كيكون عندنا ماذا؟ فاش كيكون عندنا سياده تامه وكنلقاو هاد النسب في الخلف، يعني 1 على 3 افراد بوجه او بالمظهر المتنحي، و2 على 3 افراد بالمظهر السائد، فاوتوماتيكمون كنستنتج لان الامر يتعلق بمورثه مميته. اضافه الى ماذا؟ كاينه واحد المعلومه اللي خصنا، لان شنو السؤال باش كيقول لكم حدد كيفيه انتقال صفه معينه، فخصك تهضر من جميع الجوانب، من الهجونه، السياده، الحليل السائد، الحليل المتنحي، نردوا البال واش عندنا مورثه مميته او لا. اضافه الى ماذا؟ نفترض انني دابا هنايا انا عارفه بلي انا النمط الوراثي هذا مختلف الاقتران وهذا مختلف الاقتران. صافي، يعني عنده غرام بي وعنده بتيت بي، ولكن خاصنا ماذا؟ واش غادي نديرو فحال هكا غرام بي بتيت بي، ولا غادي نديرو فحال هكا
غران بي بتيت بي، يعني واش هو محمول على اكس او محمول على صبغ جنسي او محمول على صبغ لا جنسي. اذا ماذا عطاو لنا حنايا واحد الملحوظه مهمه جدا اللي هو التزاوج العكسي. قالوا لنا بلي ماذا ان التزاوج العكسي عطانا نفس النتائج. اوكي، واوتوماتيكمون فاش كيعطينا التزاوج العكسي نفس النتائج، اذا شنو كنقولوا؟ بلي ان هاد المورثه المدروسه محموله على صبغ لا جنسي، أي أنها غير مرتبطة بالجنس. أوكي، يعني التزاوج العكسي أعطانا ماذا؟ أعطانا نفس النتائج. هذا يدل على أن المورثة المدروسة غير مرتبطة بالجنس. دونك كيف ما كتلاحظوا احنا درسنا كيفية انتقال صفة لون الوجه عند الطيور. حنا عرفنا كيفاش، يعني دابا الا بغينا نديرو التفسير الصبغي فغادي نديروه بسهوله جدا، ولا بغينا نكتبوا النمط الوراثي ديال هاد الاباء فغادي نكتبوه بسهوله جدا، اللي هو مطلوب لنا ماذا؟ اللي مطلوب لنا في السؤال الموالي. يعني مثلا بغينا نكتبوا دابا هذا، حنا عرفنا بلي انها غير مرتبطه بالجنس، عرفنا الحالل السائد والمتنحي، عرفنا بلي ماذا؟ هادو من سلاله هجينه. اذا الا بغينا نكتبوا النمط الوراثي ديال هاد الانثى هذه فاشنو غادي يكون؟ غون بي بتيت بي. الا بغينا النمط الوراثي ديال الذكر فغادي يكون غون بي بتيت بي. اوكي، اذا غادي ننتقلوا الى ماذا؟ غادي ننتقلوا الى باء، اللي هو استنتاج النمط الوراثي للطيور ذات الوجه الاسود والطيور ذات الوجه الرمادي. دونك حنايا قلنا بلي ان الوجه الاسود هو السائد والوجه الرمادي هو متنحي، وحنا عرفنا بلي ان الطيور ذات الوجه الاسود هي من سلاله هجينه. وبالنسبه للوجه الرمادي فالحالل المسؤول عن اللون الرمادي متنحي، اذا فضروري ان النمط الوراثي يكون ماذا؟ يكون متشابه الاقتران. اذا الطيور ذات الوجه الرمادي يعني مظهر متنحي، النمط الوراثي بتتبي، والطيور ذات الوجه الاسود يعني مظهر سائد فهي ماذا؟ غون بي. يعني ممكن انك هنا تقولوا لي ممكن يكون غون بي، ولكن حنايا في هذه الحاله لا ما عندناش. علاش؟ لان حنايا درسنا وكان بلي ان الاباء هو ماذا؟ عندهم المظهر يعني الهجين. صافي، غادي ندوزو الى ماذا؟ غادي ندوزو للسؤال الثاني اللي هو التفسير الصبغي للتزاوج الاول. صافي، التزاوج الاول شنو عندنا؟ عندنا انثى ذات مظهر اسود وكذلك ذكر ذو مظهر اسود. اذا غادي نديرو التفسير الصبغي. عرفنا النمط الوراثي، عرفنا الحالل السائد والمتنحي، عرفنا بلي ان المورثه المدروسه غير مرتبطه بالجنس، اذا فغادي نديرو تزاوج بسهوله جدا. ودائما كيف ما كنقول نحطوا الاباء، المظهر الخارجي، النمط الوراثي وكذلك الامشاج، ومن بعد الاباء شنو عندنا؟ عندنا انثى زوجناها مع ذكر. المظهر الخارجي ديال الانثى هو ماذا؟ هو غون بي، والمظهر الخارجي للذكر هو اكيد غون بي يعني المظهر الاسود. النمط الوراثي مختلف الاقتران بالنسبه للانثى غون بي بتيت بي، ونفس الشيء بالنسبه للذكر. اذا الامشاج دائما تنقول في الامشاج شنو كيكون؟ يعني هذا النمط الوراثي غنقسموه على نص. هذا حليب يعني واحد المشيج غادي نلقاو فيه غون بي، والمشيج الاخر غنلقاو فيه بتيت بي. اذا هنايا 50% 50%. اذا الامشاج هي 50% غون بي و50% بتيت بي. نفس الشيء بالنسبه للذكر 50% غون بي و50% بتيت بي. يعني التفسير الصبغي انا كنعتبر ماذا؟ هو اسهل ما يكون. الا قدرنا اننا نعرفوا كيفيه انتقال الصفه المدروسه، عرفنا الحالل السائد المتنحي، عرفنا النمط الوراثي، عرفنا الصبغي الحامل للمورثه المدروسه، فالتفسير الصبغي هو اسهل ما يكون. اوكي، لكن الا خطأنا في طريقه انتقال الصفه يعني الوصف ديال التزاوج فاكيد غادي نخطئوا في التفسير الصبغي. اذا كيجي ماذا؟ غتجي مرحله الاخصاب. ودائما تنقول فاش كيكون عندنا الامشاج اكثر من اثنان فاشنو غادي نديرو؟ خصنا نديرو شبكه التزاوج. انظر شبكه التزاوج علاش؟ باش يكون عندنا الاجوبه يعني منظمه والجواب يكون صحيح. اذا شبكه التزاوج كنرسموا الطابلو حسب العدد ديال الامشاج اللي عندنا، وهنايا كنكتبوا فيه الذكر الانثى، او ممكن نكتبوا في هذه البلاصه الامشاج. اوكي، يعني كلشي صحيح. من بعد كنحطوا ماذا؟ كنحطوا الامشاج. اذا 50% بتيت بي بالنسبه للانثى نفس الشيء، 50% غون بي و50% بتيت بي. اذا فيما يخص النمط الوراثي فهو ماذا؟ فهو سهل جدا. غادي نديرو ماذا؟ غون بي غون بي غون بي بتيت بي، وكذلك غون بي بتيت بي وبتيت بي بتيت بي. اذا بسهوله جدا عندنا النمط الوراثي، وماذا خصنا نكتبوا المظهر الخارجي اللي هو غون بي المظهر الاسود. نفس الشيء النمط الوراثي غون بي بتيت بي المظهر هو غون بي، النمط الوراثي غون بي بتيت بي المظهر هو غون بي، وبتيت بي بتيت بي والمظهر هو ماذا؟ المظهر هو
تتبع. دونك حنايا الى لاحظوا معايا مزيان، حنا نتحدث عن ماذا؟ عن المورثه المميته. يعني حنا المورثه المميته الى خدينا هاد النسب المحصل، النسب النظريه، فاكيد هنايا عندنا 1/4، هنا عندنا 1/4، هنايا عندنا 1/4، وكذلك هنايا عندنا 1/4. صافي. يعني شنو غتلاحظوا؟ بلي ان عندنا المظهر السائد هو 3/4، والمظهر المتنحي هو 1/4. اوكي. يعني شنو كنلاحظوا بلي ان ما كاينش تطابق بين النتائج النظريه وكذلك النتائج التجريبيه، لكن حنايا كنهضروا على المورثه المميته. صافي. دونك حنايا الاباء بالنسبه لهذا التزاوج، هذا الاباء كي داير النمط الوراثي ديالهم؟ النمط الوراثي ديالهم مختلف الاقتران. يعني حنايا عارفين بلي ماذا؟ النمط الوراثي المختلف الاقتران فكيكون الفرد، يعني ما كيموتش الفرد. اوكي. اذا حنايا خصنا ماذا؟ يعني خصنا نلقاو تطابق النتائج النظريه مع النتائج التجريبيه. لكن كيف؟ يعني تبعوا معايا مزيان. في حاله الى اعتبرنا مثلا ان نفترض ان هذا الفرد مثلا اللي تم الموت ديالو. اوكي. يعني ان مثلا هذه المورثه في حاله اختلاف الاقتران، هي الفرد فاش يكون مختلف الاقتران كيموت، وبالتالي كتكون مورثه مميته. يعني غيموت هذا وغادي يموت هذا، شحال غادي يبقى عندنا؟ دونك غيبقى 1/2، 1/2. اذا ماذا؟ النتائج ما كتطابقش لنا النتائج التجريبيه. اوكي. نفترض اننا غنعتبر مثلا هاد المورثه هذه مثلا المتنحيه هي اللي كتموت، ولكن لا، حنا عندنا فرد ذو مظهر رمادي. اذا شنو؟ فالحاله الممكنه هو ماذا؟ او الحاله اللي كتكون فيها المورثه مميته هي هاد الحاله. نفترض فاش كتكون الحاله اللي هي المورثه يعني متشابهه الاقتران بالنسبه للحي السائد، عندنا فقط واحد الحاله ديالها تشابه الاقتران ديال الحي السائد. يعني الا كانت عندنا هاد المورثه مميته، فاش غادي يبقى عندنا؟ اكيد غيبقى عندنا هاد 1/3، 1/3، 1/3. يعني كتلاحظ النمط او المظهر الخارجي السائد فيه 2/3، والمظهر الخارجي المتنحي هو 1/3. اذا ماذا؟ يعني ان في حاله الا كانت عندنا هاد المورثه، المورثه ديال غرومبي يعني مميته، اكيد يصبح الجيل المحصل عليه يتكون من ماذا؟ من 2/3 غرومبي، وكذلك 1/3 بتيت بي. اذا ماذا؟ في هذه الحاله غادي يتم تطابق النتائج النظريه مع النتائج التجريبيه. يعني ان ماذا؟ يعني ان فاش كتكون عندنا المورثه، يعني ان فاش تكون عندنا المورثه متشابهه الاقتران فكتكون مميته، وبالتالي كيكون عندنا هذا التطابق النتائج النظريه مع النتائج التطبيقيه. فيما يخص التزاوج الثاني، التفسير ديال التزاوج الثاني هو كالتالي: لدينا تزاوج انثى بوجه رمادي مع ذكر بوجه اسود، لقينا 50% افراد بوجه رمادي و50% افراد بوجه اسود. اذا ماذا غادي نديروا؟ ماذا نحاولوا نديروا التفسير الصبغي. اذا الاباء دائما المظهر الخارجي النمط الوراثي والامشاج. الاباء عندنا انثى مع الذكر، الانثى المظهر ديالها متنحي والذكر المظهر سائد. اذا النمط الوراثي ديال الانثى اكيد غادي يكون متشابه الاقتران، والذكر اكيد مختلف الاقتران اكيد. علاش؟ يعني هنايا تبع معايا مزيان، هنايا راه ما خصناش نكتبوا فحال هكا، حيت علاش حنايا توصلنا بلي ان المورثه باش تكون متشابهه الاقتران، النمط الوراثي متشابه الاقتران بالنسبه للحالل السائد فهو كيكون مميت. فاوتوماتيكمون فاش كنلقاو هذا المظهر السائد خصكم تعرفوا بلي ان النمط الوراثي ديالو كيكون ماذا؟ كيكون مختلف الاقتران. بالنسبه للامشاج هذا غيكون عندنا مشيج واحد فقط 100% تيت بي، وهذا غيكون عندنا مشيجين 50% غروم بي و50% بتيت بي. اذا الاخصاب انظر شبكه التزاوج. واشنو غادي نديرو؟ نرسموا الطابلو ديالنا، ودائما تنقول لكم ان نرسموا الطابلو يكون كبير. علاش؟ باش ان الكتابه تكون واضحه والانماط الوراثيه يكونوا واضحين. فدائما الذكر والانثى، وغنحطوا النمط الوراثي ديال الانثى والنمط الوراثي ديال المشي ديال الانثى وكذلك الامشاج ديال الذكر. اذا شنو غادي نلقاو؟ غروم بي بتيت بي. وشنو هو النسبه؟ هي 50% والمظهر هو غروم بي. نفس الشيء عندنا بتيت بي والنسبه 50% المظهر هو بتيت بي. اذا كما تلاحظون يتكون الخلف من ماذا؟ من 50% غروم بي 50% بتيت بي. اذا ماذا؟ تطابق النتائج النظريه مع النتائج التطبيقيه. دونك نتمنى ان هذا الفيديو يكون واضح. فحاولت باختصار، والهدف الرئيسي هو فاش كتلقاو مثلا هذا النوع ديال التمارين تعرفوا كيفاش تعاملوا معاهم. اوكي. بالخصوص ماذا؟ كيفيه انتقال الصفه المدروسه، يعني السؤال الاول. الحاجه الثانيه يعني فاش كنتوصلوا بلي ان هاد المورثه فاش كتكون متشابهه الاقتران مثلا او مختلفه الاقتران، بالضبط متشابهه الاقتران انها فاش كتكون مميته فاوتوماتيكمون خصنا الفرد ذو المظهر السائد اننا نحطوه دائما مختلف الاقتران. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اكيد اللي عنده شي اشكال يحاول يحط الاسئله ديالو في التعاليق.